السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مشاهدينا الكرام، اليوم غادي نقدم لكم الكلاص اللي زوين بزاف، رائع، راقي، بثمن رخيص، اقتصادي. الشكل ديالو اللي كيجي رائع وعائلي وكيحبوه الدراري الصغار بزاف، وكيجيب مذاق لذيذ بزاف، سهل التحضير. وندوزو للمكونات. هادو هما المكونات ديالنا اللي تيكونوا بساط وساهلين. كنحتاجو نصف لتر من الحليب يكون بارد في الكونجيلاتور لمده 5 دقائق. كنحتاجو كاس العنبه عامر من لا كريم شونتيي ما يعادل 100 غرام. كنحتاجو حليب بودره كاس الا ربع، العنبه ما يعادل 60 غرام. كنحتاجو الياغورت البنان، ياغورت الفريز، ياغورت شوكولا. كنحتاجو فلونط البنان ما يعادل 2 غرام ونص، فلونط الفريز، فلونط الشوكولات. كنحتاجو 2 معالق كبار الكاكاو ما يعادل كاكاو المر ما يعادل 15 غرام. كنحتاجو معلقه صغيره القهوه السريعه بالذوبان ما يعادل غرام ونص. كنحتاجو 2 معالق سنيدات كبار ما يعادل 15 غرام. وكنحتاجو الملون الغذائي ديال الفريز حسب الذوق، حسب الرغبه. كيف ما كتشوفوا معنا، هادو هما المكونات بساط ساهلين متواجدين. كيجي كلاص اللي رائع بزاف، رخيص الثمن. وندوزو لطريقه التحضير. كناخذوا اي اناء كنفضلو، كنضيفوا فيه نصف لتر من الحليب اللي كيكون بارد مزيان. قد ما كان بارد قد ما لا كريم تطلع لينا في مده قصيره. كناخذوا لا كريم ديالنا وكنضيفوها على الحليب. المده ديال هاد الكريمه تطلع لينا من 5 دقائق حتى ل 10 دقائق. قد ما كان الحليب بارد قد ما تطلع في مده قصيره. كناخذوا الخلاط الكهربائي، ضروري من الخلاط الكهربائي. نحاولوا اننا ما نتوقفوش. كيف ما كتشوفوا معنا ضروري يكون خلاط الكهربائي. ونبداو في العمليه ديالنا. كنحاولوا في الاول نحيدو داكشي من الجناب، من بعد نديرو الطراب على الجهد ديالو باش لا كريم تطلع لينا في مده قصيره. انا زرت لكم هنا الفيديو حيت كياخذ شويه الوقت. نحاولوا نمشيو حتى الجناب. ولو يبان لكم راه كيتعطل، راه يتعطل وغادي يطلع غادي يطلع. انا استعملت هنايا الحليب كامل الدسم. المهم اي حليب اي نوعيه كتفضلوا، ولكن من الاحسن كامل الدسم تيجي بيه الكلاص احسن. لا كريم ديالنا بدات كطلع بشويه بشويه، خاصها تضعف لينا على 2 المرات. لا كريم ديالنا كيف ما كتشوفوا راها طلعت دابا، يعني ثقلت ضعفت على 2 المرات. هذه هي لا كريم ديالنا اللي كتصبح واجده. كنضيف ليها السكر، كنضيف ليها الحليب مجفف كيف ما صبح وقلت لكم، اي نوعيه كتفضلوا. ونطربوهم مزيان حتى يتجانسوا لينا المكونات مزيان. نحاول اننا نطربوه مزيان حتى يتجانسوا مع بعضياتهم.
لاكريم ديالنا كتصبح واجده، تتولي ثقيله. كناخذوا شي 3 البواطات، تنقسموه نفس الكميه، نقسموه على 3 او حسب الرغبه، حسب النكهات اللي كتفضلوا نتوما. انا غادي نقسمو على 3 المرات. قد ما لقينا اننا نزربيو، حيت لاكريم كتبغي البروده من الاحسن، كنحطوهم على جنب. وكنضيفو هنايا الياغورت ديال البنان، كنزيدو عليه الفلون، وكنضربوهم حتى يتجانسو مع بعضياتهم. عفوا. كنضربوهم مزيان، يولي بان لينا لون واحد. ها هي لاكريم ديالنا دابا راها وجدات، تجانسوا المكونات مع بعضياتهم كيف ما كتشوفوا معنا. غادي ناخذوا واحد البواطه، وغادي نضيفوا فيها لاكريم، وديريكت نديروها في الكونجيلاتور. ها هي كيف ما كتشوفوا معنا. انا دابا غادي نديرها في الكونجيلاتور وندوزو للنكهه الثانيه. كناخذوا لاكريم ديالنا، كنزيدوا عليها ياغورت الفريز، حتى المكونات بالنسبه للياغورت خاص يكون بارد. كنزيدوا عليه الفلون، وكناخذ النكهه ديال الفريز كيف ما سبق لي وقلت، حسب الرغبه. اللي متواجده عنده يستعملها، واللي متواجداش ماشي ضروري. كناخذ عرس المعلقه، كنزيد واحد شويه، وكنطرب المكونات حتى يندمجوا مع بعضياتهم مزيان. كنطربوهم مزيان ما يبقاوش الحبيبات. انا راه كنطربوهم مزيان. هنا غير كنزرب الفيديو باش تجي المده قصيره. صبحت الخليط ديالي واجد دابا. كيف ما كتشوفوا معنا هو هذا. غناخذ الاناء الثاني، غادي نفرغ فيه هذا الخليط، عفوا لاكريم ديالي. كيف ما كتشوفوا معنا هادي لاكريم ديالنا نفس الشيء، حتى هي غادي نحطها في الكونجيلاتور. كتجي على هذا اللون وردي اللي كيجي زوين موري. كناخذ النكهه الثالثه والاخيره، كنضيف لها ياغورت شوكولا اي نوعيه كتفضلوا.
كنزيد عليها الفلون شوكولا، كنزيد عليها الكاكاو، وكنزيد عليها القهوه. كنضربهم مزيان حتى يندمجوا. هاد المكونات تيبغيو اننا نضربوهم مزيان حتى يندمجوا مع بعضياتهم. نحاولوا ما امكن اننا نضربوا الجناب، تلصق فيهم بودره ديال الكاكاو. كيف ما كتشوفوا معنا الخليط بدا كيندمج. صافي الخليط ديالنا هو قرب يوجد. صافي ها هو كملينا، حتى هو غادي نفرغوه في واحد الاناء. كيف ما كتشوفوا معنا كيجي اللون ديالو رائع. وكيجي في مده قصيره، ما كيحتاجش الوقت بزاف. حتى هاد البواطه غادي نديرها في الكونجيلاتور. انا لا كريم دابا درتها في الكونجيلاتور، غادي نخليها مده 6 سوايع او اكثر. اقل مده هي 6 سوايع. بعد ما تيولي عندنا كلاص اللي رائع، سهل، بنين بزاف، كيجي راقي. انا دابا غادي نخليها ونتلاقاو من بعد ما توجد. بعد ما وجد لينا الكلاص ديالنا هو هذا، انا خليته يوم كامل، صبح لينا على هذا الشكل جامد مزيان. انا خديت هاد الكؤوس وطبقتهم فيه بالملقا على حسب المتوفر. كيجيو على هذا الشكل، كيجيو رائع رائع بزاف وراقي. تزيين حسب الرغبه وحسب المتواجد. انا خديت هنا بسكوي اللي كان عندي. يمكن لكم تستعملوا اي نوعيه بغيتو. غادي ناخذ اللوز اللي سبق لي وحضرته من قبل، كنديرو الفوق للتزيين. صافي انا هذا هو التزيين ديالي اللي كيجي بسيط وزوين، زوين بزاف. كيف ما كتشوفوا كيعجب الوليدات الصغار بزاف، والصراحه حتى الكبار. كما كتشوفوا معنا هذا هو الشكل النهائي ديالو. كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وإلا عجبكم ما تنساوش ديروا لي جيم وابوني او الجرس الاحمر. وعندي مزيد من الوصفات، المزيد والمزيد ان شاء الله. شكرا بزاف على التتبع ديالكم على قناتي يزيد، والى اللقاء.